بين الصدق والكذب. ابويا راد يصير نايب، قالت له امي اترك هالحكي واثقل يا شايب. وبين الصدق والكذب ابويا راد يصير نايب، وقعد ابويا من الصبح مرتب اوضاعه ومطرف حتى الحواجب. وبين الصدق والكذب ابويا راد يصير نايب، وغاب ابويا بتعداد الغداء انطيناه غايب، وبتعداد العشاء انطيناه غايب. وبين الصدق والكذب ابويا راد يصير نايب، وجان ابويا مرتب اوضاعه وصابغ حتى الشوارب. وبين الصدق والكذب ابويا راد يصير نايب، وقعد ابويا من الصبح باع كل طليانه وكل نعاجه ونص القاع وصرفها الدولارات لقرع الشايب. وبين الصدق والكذب ابويا راد يصير نايب، ولا بكل مستمسكاته ونطح لبغداد وكل طموحه يصير نايب. وجان ابويا الجنطه معبعبه ويمكن الشغلة هم مرتبه، وجمع كل الاحبة وكل العشيرة وكل القرايب، وقام يوزع بطانيات وغسالات وصوبات وساعات، هاي واحدة من عندهم، والدولارات لقرع الشايب. وبين الصدق والكذب ابويا راد يصير نايب. طلع للبنايات حوت هاي المهدي. وهتف ابويا بالانتخابات قال العدو لازم احنا نشغلبه، عدوكم لازم احنا نشغلبه، خرا ومايكم ازرق ما ينشرب، لازم كلنا نفتره ونعقمه بالانتخابات. هتف ابويا بالانتخابات قال عدوكم لازم احنا نشغلبه، ومايكم ازرق ما يطعن مطعن ما يشرب، لازم كلنا نعقمه، خرايبكم هذه ما تنسكن، لازم نسويها مثل دبي، ونبني لكم برج الخليفة ناطح للسمه، والكهرباء لا هاي ما اقدر عليها لان هاي من السبعة العجايب. وبين الصدق والكذب ابويا راد يصير، وقال اغديكم زلابيه وبقلاوه وعشيكم بسبوسه ومن السمة، شايبكم عمره 80 لازم احنا نزوجه ونعلمه. وفاز ابويا بالانتخابات جاب 91، صارت شوفت ابويا مثل هلال الخاتل بالسماء، راح لتركيا مدري وين. وفاز ابويا بالانتخابات وصارت شوفت ابويا مثل هلال الخاتل بالسماء. ويوم من الايام طلع ابويا قاعد بالبرلمان، طلع بالتلفاز شبح له هندامه شبح له قعدته، ابويا تثاوب والله ابويا مو نايم، والله مو نايم، والله مو نايم، ابويا حصان الطلايب. وبين الصدق والكذب ابويا راد يصير نايب. ويوم من الايام اتصلت بيه قلت له يابا الناس اللي انتخبوك تسأل شو العدو ما شغلبه، ومينا ازرق مطعن ما عقمه، خرايبنا هي ما سويتنا مثل دبي، ولا بنيت لنا برج الخليفة ناطح للسماء، ويا يابا انت غدا سلاق وانت عشا خباز، ما وكلتنا بسبوسه ومن السماء، يا يابا شايبنا هالعمره 80 مات بحسرته لا زوجه ولا علمه. جاوبني عضو البرلمان قال لي اركض يا بي، يا يابا وراي ايران، يا يابا قمت اطلب من الله حسن الخاتمة، يا عراق ما يفيد الحكي خلي القضية مدستره، يا عراق ما يفيد الحكي خلي القضية مدستره، يا عراق قضيتها من حرب الحرب، ويوم دامي ويوم حزام ناسف ويوم سيارة مفجره، يا عراق ما يفيد الحكي خلي القضية مدستره، ويا عراق خيراتك تنهب به الدول، يا عراق يا عراق خيراتك تنهب به الدول، وانت حيطانك كلها مفطره، يا عراق ما يفيد الحكي خلي القضية مدستره، يا عراق ناس وصلت للثريا وناس بيوتها كانها المقبرة، يا عراق ما يفيد الحكي خلي القضية مدستره، يا عراق ناس تبوق بالنفط بليا كاكات وناس ما ينطونها الطحينات، واذا انطوها الطحينات يقيسونها بالمسطره، ويا عراق ترى اذا ما يشيلونك بالهمر يشيلونك بالفكتره، يا عراق ما يفيد الحكي خلي القضية مدستره، ويا عراق حتى اللي انتخبناهم قالوا معقولة جوعانين، معقولة ما عندكم غذائية، معقولة ما عندكم دواء، معقولة ما عندكم كهرب، ترى ما ندري بالصاير عليكم والجرى، لأنه هو عايش بالخارج ما يدري، ترى ما ندري بالصاير عليكم والجرى، قالوا بس انتخبونا نشبعكم ونطيبكم ونرفهكم، وهذا العراق بدينا احنا نحرره ونعمره. يا عراق الادهى منها واحد بايت بطهران والثاني يشكل حكومة بالقره، والثاني يشكل حكومة بالقره. اخو.